فاستقيموا إليه واستغفروه. أنا أقرأ برواية حفص عن الإمام عاصم الكوفي من طريق الهاشمي عن عبيد بن صباح من كتاب الشاطبية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم تنزيل من الرحمن الرحيم. كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون بشيرا ونذيرا. فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون. وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون. وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون. فاعمل إننا عاملون.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا
بفضله وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم. قرأ بها الشاطبي على النفذ على ابن غلام الفرس على أبي داود وعلى ابن الدوس وعلى ابن البياض، واقرأ بها على الداني، وقرأ بها الداني على الشيخ طاهر بن غلبون على الهاشمي على الأسناني على حفص على إمام الكوفة ومكره أبي بكر عاصم بن أبي نجود الأسد مولاهم الكوفي. وقرأ الإمام عاصم على أبي عبد الرحمن مسعود على عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه على رحمهم الله تعالى على عبد الله بن مسعود على إمام المرسلين وخاتم النبيين محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم عن جبريل عليه السلام عن اللوح المحفوظ عن رب العالمين.